ازيك يا جوجو، عاملة ايه؟ طمنيني بقى، عملت ايه في الامتحانات؟ الحمد لله، دي كانت ايام رخمة قوي. جوجو يا حبيبتي كانت هارية نفسها في المذاكرة، كنت افضل اقول لها كده اهو كفاية يا جوجو مذاكرة، روحي نامي بقى علشان الامتحانات، تقول لي لا يا ماما. كنت بفضل اقول لها كفاية يا جوجو مذاكرة، روحي نامي بقى علشان تعرفي تصحي للامتحان، تقول لي لا انا هكمل مذاكرة واخلص الاول وبعدين ابقى اروح انام. ما كانتش بترضى تسيب المذاكرة ابدا. انا ما شاء الله ما شاء الله، طول عمرك شاطرة يا جوجو. بسيط والله يا ترى، كانت طحنة نفسها بالمذاكرة. وعاملة ايه بقى في الاجازة؟ احنا خلاص بقينا في الاجازة اهو، فعايزاكم بقى تبقوا تيجوا تزورونا. جوجو بقى مقضية الاجازة كلها في ان هي قاعدة بتساعدني في شغل البيت. انا معلماها بقى الغسيل والطبيخ وكل حاجة، وهي بتتعلم وبتعمل معايا. انا ما شاء الله شاطرة يا جوجو. تيجي بنتي منال تسمع. لا وايه كمان، دي بتنام بدري وبتصحى بدري من الصبح جدا من النجمة، وبعدين بقى ايه بتخلص شغل البيت وكل حاجة قبل ما انا اصحى. امال ايه؟ انا برافو عليكي يا جوجو، برافو عليكي. وبرجع بقى من الشغل بلاقي الاكل جاهز، وكمان بلاقي البيت نضيف جدا. شغل ماما، انت مش بتشتغلي اصلا؟ ايه؟ قصدي يعني لما بروح مشوار وكده برجع بلاقي الاكل جاهز والبيت نضيف. قومي قومي يا جوجو، دوقي لطنطك ام منال العصير اللي انت عاملاه، العصير اللي انت عاملاه الساعه 7 الصبح على الرخام. انا عصير ايه ده اللي عملته؟ هو انا عملت عصير وانا معرفش؟ فرغيه في الكاسات وهاتيه لطنطك ام منال. كاسات؟ انا اللي هفرغه واجيبه كمان؟ يا ماما حبيبتي يا جوجو، دي حبيبتي. ايه ده؟ في حاجة ولا ايه؟ يا نهار اسود. لا مفيش حاجة، بس مفيش حاجة. لا كده يبقى في حاجة. يا لهوي. طب ثانية واحدة بس، ثانية واحدة بس يا ام منال وجاية. قولوا لي بقى عاملين ايه في الأجازة؟ بتعملوا ايه بقى؟ بتساعدوا امكم ولا بتسيبوها تعمل لوحدها؟ اسكتي يا ماما، دول بيعملوا الحاجة بالعافية، بيعملوا الحاجة بطلوع الروح كده. والله يا ماما بيصحوا الظهر وكمان ما بيكونوش عايزين يصحوا، وطبعا بقى على بال ما بيصحوا بكون خلصت شغل البيت، انا اكيد يعني مش هستناه. ليه كده؟ مش تساعدوا امكم شويه؟ امال في اجازه ازاي بقى؟ والله يا تيتا لسه مساعدينها دلوقتي بقى كده يا ماما. ابدا والله يا تيتا، هو يعني صحيح احنا بنصحى متاخر بس والله بنساعدها. يا اختي اسكتي، انتوا جايين يعني على المره اللي ساعدتوني فيها دي، مره واحده مش هتتكرر. والله يا ماما بيعملوا الحاجة بطلوع الروح كده، ريقي بينشف وبيعملوها بالعافية. ولا الخناق بقى، يا لهوي ما بيبطلوش خناق، طول اليوم خناق مع بعض، وانا افضل اقول بس يا حبيبتي بس يا ماما اسكتي يا حبيبتي، برضه مفيش فايدة. لا هو ينفع العمايل دي؟ هو في اخوات بيعملوا كده مع بعض؟ ده الاخوات بيحبوا بعض وبيخافوا على بعض، كده ما ينفعش، مفيش فايدة. امال فين العصير يا اختي انت وهي؟ هو انا لازم يعني اقول كل حاجة عشان تعملوها؟ ما ينفعش تعملوا كده حاجة من نفسكم؟ العصير حاضر حالا وهيكون عندك اهي. كسرت الكوبايات، لما كنتش انا اعمل حاجه بنفسي ما كانوش يعرفوا يعملوها، ما بيكملوش حاجه على بعضها ابدا.